السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم جينا لدرب عمر، غادي نشوفوا داكشي اللي خاص من بعد الكتوبه، قبل الكتوبه، هذا قبل المقررات وقبل الدفاتر. جيت باش ناخذ الوليدات ديالي سكان ال goûter ودوك واحد البواطات. كنت خديت لهم وحدين داك العام، ايوا بغاو هاد العام وحدين شافوهم، قلنا علاش لا نمشيو لدرب عمر وناخذوا الجديد. احنا جينا لدرب عمر، صدق عجبونا بزاف الحوايج، قلت علاش لا نصور لكم هذا الشيء. واحد المحل تيبيعوا بثمن مناسب، ولكن داك الشيء غزال غزال غزال. بغات تبدل المعنات ديال كوزينتها. المهم انا غنصور لكم لقطات من داك الشيء اللي عجبني هنا في درب عمر. عجبوني بزاف الحويجات، وانا غنشارك معكم ان شاء الله شنو خديت لوليداتي، لحقاش هاد العام دخلتهم كلهم، درت لهم 3 ديال la cantine. هاد البواطه عجبتني، ولكن فيها 3، هادي فيها ما غاديش يبغيو يديوها ليا. خديت لهم حتى هادي عجبتني الصراحة، هادي ديال شي واحد كبير صراحة، راه 3 بيهم في مؤسسة وحده، وقلت انا علاش لا كنا خديت لهم هادي وناخذ لهم جوج بواطات فحالها وتغداو مجموعين. هما في المؤسسة ما تيتغداوش مجموعين، كيتغدى كل مستوى بوحديتو. غنسد كنقلب تلفتو. هاد القراعي حتى هما يا هاد العام غزالين، هادشي خارج العجب، ولكن كاين فيهم 4 وكاين فيهم 3. ايوا خلاص راه حنا كنصوروا لكم، كلشي عجبني انايا، كلشي عجبني. انا جيت نشري لولادي، صدقت مقد ديال داري حتى هي هاد البواطات هادو. المهم راه خديتهم، اللي خديتها غادي ان شاء الله ملي نوصل للدار ندخل ونشاركها معكم. هادو عاود غزالين، هادو ديال الماكلة، هادو ديال الماكلة تتحطيهم تتشعلي ديك الشميعه لتحت ديالهم، تتبقى الماكلة سخونة. هادو واعرين، هادو تيحمقوني صراحة، اللي تتجو عنده العائلة مزيانين ليه. عاود دخلنا لقيصريه الياقوت، خدينا هاد الصبورات عجبوني هادو، خديتهم ليهم. هادي déjà كانت عندها فحالها عند ياقوت، زوينة نفعات هذاك العام، دابا خديت لها هادي. جينا عاود خدينا ال sac سكان ال goûter والشكاير وداك الشيء هنايا في قيصرية الياقوت، لتحت ديال قيصرية الياقوت هذا. اللون انا كيحمقني، شوف شنو جيت نشري، قلت لكم لولادي صدق شاريه ليا. المهم انا جيت عاود لهنايا عند مالين واحد جيت عند مالين الماكياج، لقيت هاد la gamme كانت دايرة ضجه في الانترنت، ولكن هذا صديق ديالنا تيوريني شي حاجة اللي احسن منها. حنا وصلنا عاود للحبوس، دابا في الحبوس. انا قلت لكم كازا تساليتها كلها في نهار، من 8 الصباح حتى 8 الليل. لقينا عند هاد السيد حتى هو، خديت عنده شي حوايج، خديت عنده العود، لقينا عنده واحد البارفان سميتها هادي ديالاش ياسمين وزهرة الليمون، غزالين الصراحة، ياسمين وزهرة الليمون. هو تيقول لي تصوروا كنا دايزين عي دايزين من قدامه ومشينا فتنا وتعطي واحد الريحة. جينا خدينا عنده الصابون حتى هو هنا، وحنا في الحبوس دابا تناخذوا المقررات، ما لقيناش النوبة، عامرو الطبعات ما خارجينش، واغلبيه ما كتلقاوش زعما الله يحسن العوان الاباء والله. وحنا كنبردوا على راسنا شوية، تنشوفوا البيسات وتنشوفوا les accessoires ونشوفوا داكشي في الحبوس، كنتساراو بعدا الحبوس بعدا تيعجبني مبرد. عينا جينا جلسنا في هاد القهيوه، كنجلس فيها دائما هاد القهوة. انا en face معايا التصويره ديال سيدنا، دائما تنجي كنجلس هنايا اي فيديو، كل عام تندير فيديو هنايا. هاد القهوة الصراحة كنرتاح فيها، كتكون. تتكوني عيانه وعطشانه باغا غير تستراحي، تتصدقي تجي تتبدلي الجو شويه، تتنوضي عاود للتماره. دابا رجعنا لدرب عمر باش ناخذ داكشي اللي كان باقي خاصنا، ودخلنا هنايا لواحد بلاصة الكيران، عرفتي سميتهم.